السلام عليكم كيف راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بيان. اليوم جيت لكم بطل فيديو باش نقول لكم بلي هذا هو الاول فيديو تاعي بفيس كام. كما راكم تشوفوا غادي تلاحظوني متوتر متقلق نظرات غريبه، هذه كلشي غادي تلاحظوهم فيا خاطرش اول فيديو بفيس كام. شنو غادي نقول لك؟ المهم ماشي هذا هو موضوعنا. هذا الموضوع تاعنا اليوم اللي هو اسئله المتابعين. غادي تقولي انت عندك 107 ابوني من جدد المتابعين باش درت هذه الاسئله. مين شوف انا عندي باج تاع تيك توك تلقاوها هنا ولا هنا كيف المهم فيها فوق الان ابوني، تما جبت شويه اسئله فيها محتوى شباب جيمنج، ديروا لنا ابوني. المهم ليتس جو. ها هما الاسئله معنا. شجرتهم غير ورقه مكروشه كاع، شو الخط كي داير الله يبارك. لا غالب كنت باغي ندير كناش وننظم، قال لك زعما فاهم صاني محتوى. قلت خطيني عجزت والله عجزت، واش الفايده ورقه بزاف. المهم بلا ما نطول عليكم خلينا نبداو. السؤال الاول باش نقولها لكم الاسئله مازال كاع ما جاوبتش عليهم في راسي. كما نقولوا غادي نجاوب قريتهم بصح قرايه خفيفه. كما نقولوا غادي نجاوب عليكم شغل ديريكت، دروك خمم دروك نجاوب. المهم السؤال الاول معنا من بي ال جيمنج دي زاد، قال لي يا نوفا نسالك برك انت عندك كونسول ولا بي سي دير به محتوى؟ باسكو انا باغي ننوع في المحتوى. شوف انا ما عندي لا كونسول لا بي سي، عندي بي اس 3. تقدر تقول ما عنديش صايد دي مودا. بي سي عندي واحد الجربه دير 1.5 مليون منها، غير جربه هكا غير السوجيات. باغي تنوع المحتوى، واش الفايده كي نقول لك انا واش عندي بي سي ولا كونسول في تنويع المحتوى تاعك؟ ما فهمتش، مانيش نهينك انا ما فهمتكش. المهم السؤال الثاني من ليون بي اس، قال لي من اي ولايه وشحال عمرك؟ شوف انا من ولايه تلمسان وشحال عمري 16 سنه. السؤال الثالث معنا من عماد اش ام 1، قال لي علاش ما ديرناش في سكام؟ السؤال الرابع واللي هو محمد، قال لي واش هي افضل لعبه عندك من غير ماينكرافت؟ شوف كان غير خممت فيها من قبل من غير ماينكرافت. شوف ديجا شكون اللي قال لك انا افضل لعبه عندي ماينكرافت من الافضل. قادر تكون افضل بصح من الافضل. انا نقولها من الافضل حاليا بلا ما نخمم. نقدر نقول لك ذا لاست اوف اس ولا ريزد ايفل سات وحده فيهم. السؤال الخامس نورمالمون صبروا نحسبوا 1 2 3 4 5 من عبد النور، كتبها لك من هكا ما فهمتهاش. قال لك مات بتوفى، انا قريتها مات بتتوفى الى هكا راك تمخرق بيا انا ما على باليش كاع. المهم نبداو السؤال نورمالمون السادس معنا من محمد بن بين بن حاجه ما على باليش. المهم قال لك ايش اكثر شيء تحبه في الشخص كصديق او شخص مقرب؟ ما هو الشيء الذي تكره في الشخص؟ واعطينا مثال. شوف اكثر شيء نبغيه في البنادم يكون له في روحه، راك فاهم ما يديهاش فيك. مثلا كاكبر مثال انا غادي كي ندير فيس كام، هذا هو الاول فيديو تاعي فيس كام، منطقيا غادي يشوفوه اصحابي. يوتيوب ما تقدرش تبلوكي وكذا. طف التناقضات اللي غادي يجيو يا داير كي يعني نقول لك ما غاديش يخليو لي يا حسب ما ماشي كاع الصراحه، ماشي كاع نهضر الصراحه. بالك حتى زوج، واحد راني متاكد منه 100%، زوج بالك. المهم كاين بزاف التناقضات تاع بزاف، وغادي نحاول ما نديهاش فيهم ونكمل كاقصى حد كما نقولوا. سي ما نتعقدش نفسيا. اكثر شيء تحبه في الشخص واكثر شيء تكره في الشخص. اكثر شيء تكره في الشخص كي ما يكونش له في روحه، اكثر شيء احبه في الشخص هو كيكون له في روحه. فاهم؟ واعطينا مثال عطيتكم انا. زهره راي قالت لك باللي اسمك وعمرك وبلدك. شوف اسمي الحقيقي هو انس، والعمر تاعي 16 سنه، والبلد تاعي الجزائر. باينه هادو باينه العرب. خش كي نهضر بالك كنت داير كلمات سهله فهموني كاش عرب واحد اخرين ما تحتاج كاع من الخليج ولا. وعطوني هاد الاسئله بالك مانيش عارف. والسؤال ما قبل الاخير جاني من ايطاشي، قال لي واش هو الهدف الجاي؟ شوف الهدف النهائي كاع باينه ما حد قدامك، باينه بلي غادي نولي صاني محتوى كبير. بصح الهدف الجاي على حسب ما فهمتك زعما الخطوه الجايه ندير سيتاب، راك فاهم، نشري رينغ لايت بالك جرين سكرين وشويه اضاءه كذا باش يكون الحاله زينه، وبالك نشري كاميرا خاطش هكا ما خداماش. هذه غير كبدايه. والسؤال الاخير معنا من زهير، قال لك شنو هي السياره المفضله عندك؟ بي ام دبليو. السؤال التالي هو من عندي انا، واش راك تسنى باش دير ابوني؟ دير ابوني يا صاحبي نوصلوا 1000 ابوني يا صاحبي. خفا صاحبي رانا روطا، دير ابوني بالرجوله صاحبي.